فنانة تعتبر من أهم نجوم الدراما التلفزيونية والمسرحية بامتياز، وقدرت بصوتها الهادي وبراعتها في تأدية الشخصيات المختلفة إنها تترك أثر كبير عند الجمهور. الفنانة تهاني راشد اتولدت في 2 نوفمبر سنة 1940، واتخرجت من كلية الآداب قسم اللغة الإنجليزية. والدها كان دكتور، والمخرج محمد كريم هو اللي اكتشفها بعد ما شاف صورتها في إحدى المجلات، واختارها علشان تقدم دور في فيلم دليلة بطولة الفنان عبد الحليم حافظ والفنانة شادية سنة 1956. وقدرت بعد كده إنها تثبت موهبتها التمثيلية الكبيرة في عدد من الأعمال الدرامية والسينمائية والمسرحية، وقدمت أعمال مهمة زي فيلم جميلة، وفيلم إسماعيل ياسين في البوليس، وصراع في النيل، وإحنا التلامذة، وأرض الأحلام. ومن أهم مسلسلاتها مسلسل زيزينيا، ومسلسل رأفت الهجان، والفرسان، والحاوي، والسيرة الهلالية، وشيء من الخوف، وعلشان ماليش غيرك، وأفراح إبليس، وكاريوكا، وغيرها من الأعمال. أما على خشبة المسرح فقدمت أنطونيو كليوباترا، والملوك يدخلون القرية، والإنسان الطيب، والبيت القديم. والفنانة تهاني راشد اتجوزت من المخرج الكبير يحيى العلمي، وليهم ابنة وحيدة اسمها شيرين.